أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. سبحان الله. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة. يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون. سبحان الله. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم. سبحان الله. إن في ذلك لآية
في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون صدق الله العظيم. स्कूल में